فوالا معناتها ما حبيناش نمشيو باللي زوتي اركايك نتاع السوسيتي سيفيل، هاو نعملوا عريضه ونعملوا اعتصام ونقفوا قدام الوزاره واحنا عملنا هذا الكل يعني عملناه وطلبنا مقابله الوزير عنا 4 شهور وتوا قابلناها. وطلبنا نقابلوا السيد مدير عام سينما والصوره وكيف كيف رافض انه يقابلنا. فقلنا خلينا نحكيو الحكايه اليز شيخين عاملين جو ونفدلكوا. ابخي تو هو معناتها لي مود دو لا سوسيتي اذا كان نحكيو عليهم ببرشا دراما وبرشا سيريو ماناش باش نحلوهم، باش نزيدوا نعقدوا المساله اكثر. دونك حبينا نستغلوا الطاقات نتاع التنبير ساعات اللي عند التونسي، وباش نلفتوا انتباه زاد لا كوميونيتي اللي موجوده في لي ميديا سوسيو زاد باش يتبعونا، باش يحكيو زاد على كان بتاتر. On essaie de dénigrer Cannes entre guillemets معناتها ماهيش حاجة كبيرة ياسر وماهيش حاجة بريمورديال à ce stade السينما التونسية. نتسائلوا مثلا علاش السنة on a eu un film primé في برلين mais ces officieux هذوما ces officiels de l'État ما مشاوش لبرلين، ما عملوش بافيون في برلين، ما عملوش une campagne de communication للسينما التونسية في برلين، ما عملوش l'accompagnement nécessaire للفيلم التونسي اللي كان موجود. وكان ما فيهاش un film sélectionné à travers peut-être à part le court métrage اللي نتمناو له كل التوفيق معناتها نتاع سليم عاشور. دونك à part ça لطفي عاشور سامحني دونك مخي في سليم لطفي عاشور اللي نتمناو له كل التوفيق في كان. à part ça ما عندناش حاجه معناتها لو فيلم. انا كنت حاضر جي يو لا شانس ديتر بريزون في برلين والحمد لله ما صرفت عليا حتى شيء الدوله التونسيه باش بعثتني لبرلين، مي استضافوني الفستيفال بيدو البرلينان. وكان ممكن الخدمه اللي خدمناها نو معناتها لي تونيزيان nous étions là-bas في برلين نتصور l'impact نتاعها il était plus important que l'impact d'un pavillon vide. Mais في حد شيء في un bouquin sur le cinéma tunisien qui date de 10 ans قبل، فيها un catalogue des JCC des anciens JCC، ما فماش حتى un livre qui raconte l'histoire des JCC. نذكر اللي ايام قرطاج السينمائيه اسستها الجامعه التونسيه للسينما في 1966، والسنه ان فيت لي سانكونتينير معناتها نتاع ايام قرطاج السينمائيه، ولكن ما مشيناش بحد شيء، مشينا بون بانيير يتيمه محطوطه في البافيون. قداش منه معناتها ابراهيم الطيف باش يعمل باش يحكي مع العباد وباش يخدم، mais ça demande toute une stratégie de communication, ça demande un travail en amont اللي ما تعملش. مشينا بالامبروفيزاسيون على خاطر لازمنا نمشيو كل عام، دونك نمشيو هذاك الفاكونس نتاع مسيو لو ديريكتور اي سي فونكسيونير، دونك نمشيو. فماش علاش نبذروا هو يحافظوا على المال العام احنا نحافظوا عليه. دونك هذا المال العام ما فماش علاش نكونوا موجودين في كان وننساو المشاكل الكبيره والشانتي المحلول قدامنا في السينما التونسيه في تونس. لي زانترفيو باش نهبطوه معناتها على مراحل. دونك فما اون بروميير بارتي تهبط الجمعه هذيا، مي فما اون دوزيام بارتي كما قلت لك on a fait ressortir des propos très intéressants على السينما التونسية وهما تحسهم très avides باش يحكيوا على السينما التونسية. دونك خرجنا ببرشا حاجات très intéressantes ورينا انه c'est nécessaire de collecter tous les interviews هذوما في كامل نتاعهم نعملوهم في un film un documentaire ou une série de documentaires كاملين édités par la FTCC et qu'on le faire après الناس الكل باش يتفرجوا فيهم معناتها sur YouTube معناتها الناس الكل خاطر c'est très important انه العباد تعرف التاريخ نتاعها، تعرف
لو فيكو نتاع الناس اللي تناضل في سور تيران في لي بلاتو دو تورناج باش يوصل يعمل فيلم نتاعو تحب له 10 سنين و7 سنين، ممثل باش يتعرف ويمشي. تحس الوجاعه نتاع احمد الحفيان مثلا اللي il vit un tiraillement entre l'Italie et la Tunisie، ويقول لك انا تونسي معناتها كي يعرف روحه avec une profondeur كبيره معناتها يقول انا تونسي، il insiste sur ça. دونك حبينا بعد ناخذ وقتنا اكثر ونخرجوا سو دوكيومون هذا اون لوفر للناس الكل. اون 20 écrans موجودين في تونس كامله، دونك اون ا لا بوسيبيليتي دو لي ديفوزي من بعد. Et on va peut-être projeter les films اللي حكاو عليهم les interviewés les intervenants نتاعنا. وحاجه اخرى معناتها نحب نقول رانا ماناش مستنين حتى شيء من الناس المسؤولين تو على السينما، خاطر نعرفوا اللي هما ماهمش يعملوا حتى شيء، فاقد الشيء لا يعطيه، ما ينجموش يعملوا حتى شيء. كان جاء عندهم حاجه باش يعملوها راهم عملوها في العشر سنين التالي اللي كانوا شادين فيها السينما. دونك on est prêt à assumer notre responsabilité. نعرفوا اللي احنا ابريتو مجتمع مدني، دونك سي ان اورغان فولنيرابل كي ديبون معناتها دي سوبفونسيون دو ليتا. مي ونعرفوا زاد اللي كما حجبوا علينا المنحه السنه مستعدين انه يحجبوا علينا المنح القادمه في سبيل انه يسكتونا، مي ماناش ساكتين، اون اي لا اي اون اي توجور كونستركتيف اي بور لو بيان دو سينما تونيزيان. انا شخصيا معناتها ما عندي حتى علاقه، ما عندي حتى معناتها كونفلي دانتيغي، جو سوي ميدسان. الناس اللي معايا كل ناس تحب السينما، دونك هذيك علاش تخدم معنا في الفيدراسيون، ناس بينيفول وعاطيه من وقتها ومن جهدها ومن تفكيرها باش تضيف للسينما التونسيه. ونجم نقول سكوب معناتها تونيسكوب، on est là, on est partenaire actif في JCC 2016. Donc la Fédération tunisienne des ciné-clubs assure à 100% à sa charge les JCC dans les régions cette année. Donc, et on va organiser aussi une rencontre arabo-africaine في مسألة الديستريبيوشن et le développement du public avec le réseau NAS اللي هو شبكة الشاشات العربية المستقلة، باش نستضيفوهم فيه بالشراكة مع أيام قرطاج السينمائية طبعا، باش نستضيفوهم لمدة 5 أيام في وركشوب كامل، باش نستضيفوا زاد ارتيريال نتورك اللي هو شبكة تضم أكثر من 160 مهرجان في اللحن كونتمبوران في السينما في افريقيا، باش يكونوا حاضرين معنا في ايام قرطاج السينمائيه القادمه. دونك نحن نخدموا وكذلك نتكلموا وكلمتنا حره ما تسكتش يعني.